مرات الفقيه اللي كندخل عليا السيدة للدار وكنقال لي مرات صاحبي، وطلعت صاحبته. جبت لولادي المدرسة، الرجعة اللي رجعت كنلقاهم في واحد الحالة لا يرثى لها. يعني انا اللي مراته ما عملتش مع ذاك المنظر. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ انا جيت، انا فاتحة، الطليقه ديال الفقيه الكفيف اللي معروف ابو البنات. جيت نوجه واحد الرسالة ليوسف الزروالي والابو البنات بات ولادي والايمان باري وواحد القنوات اخرين. المهم جيت نوجه لهم هذه الرسالة. هاد انا اللي هي مرات الفقيه اللي كندخل عليا السيدة للدار وكنقال لي مرات صاحبي، وطلعت صاحبته. وانا خرجت رانا سبق لي خرجت اعلام باش كلشي راه عارف هاد القصة هذه. وكان هو هذا كندخل السيدة وانا خرجت لولادي للمدرسة، الرجعة اللي رجعت كنلقاهم في واحد الحالة لا يرثى لها. يعني انا اللي مراته ما عمري ما درت مع ذاك المنظر. كلشي دخلوا للقناة هذا راه كلشي عارف. المهم هاد الرسالة هذه اللي بغيت نوجهها ليوسف الزروالي، بغيت نقول لك يا يوسف الزروالي علاش كتاجر لي بولادي اللي هما كاففين وايتام؟ ايتام. ايمان باري اللي كتقولي انت كتدافعي على ولادي وهما ما كيشوفوش، انت كتاجري بهم، كتكبري القناة ديالك دايرة ال buzz بهم، واش ما خفتيش من الله؟ هما ايتام. علاش ما كتخافوش من الله كتاجروا بولادي؟ علاش؟ شنو هو السبب اللي خرجت انا كندافع على الحقوق د ولادي ما تاجروش بهم؟ صدقت انا فيا وفاسده وكنفعل وكنترك او لا؟ راه ما خش الله، راه ما قالناش هكا. واش انت ولدتي ولادك كتاجر بهم وما كتصرفش عليهم؟ وانا عارفهم ما كتنفقش عليهم. ها هو العواشه دابا، هي نهار الجمعة العيد كسيتي ولادك منين انت كتاجر بهم وكتسعى بهم انت وهاد يوسف الزروالي. انت فمك كتقولها لي، فمك كتقول لي انا في دراعي يوسف الزروالي، كتقول لي انا معايا يوسف الزروالي والجمعية. في الاخر اشنو درتي؟ خرجت كنهضر على حقوق د ولادي، صدقت انا اللي مفسدة، انا اللي كنت كنخونك. ماشي حشومه، ماشي عيب. ياك ما عتموتش، ياك انت فرعون ما عتموتش. انت ما كتخافش من الله، انت مقطع يدك من رحمه الله. انت كتهمك الفلوس، التجارة بولادك، والقناة ديالك تكبر. علاش هاد الشيء اللي كديروا انت ويوسف الزروالي وهاد ايمان باري وهاد القنوات ديالكم كاملين؟ واش انا عندي القناة؟ انا عندي شي قناة؟ واش انا عندي شي حاجة كنطلعها كنربح فيها الفلوس؟ ملي باغا انا هاد ال buzz هذا انت كتقول لي ال buzz، راه انت اللي كتقلب القناة ديالك، انت اللي كتهضر، انت اللي كتهضر انت وهذيك السيدة اللي عندك وتهضر مع ايمان باري. انا صنت لك الفيديو ديالك كاملين، صنت لك الكلام ديالك اللي كتقول لي انا عندي يوسف الزروالي. هذا يوسف الزروالي شكون هو بعدا؟ شكون هو؟ واش باك؟ واش بوليسي؟ واش وكيل الملك؟ شنو؟ علاش هادشي كامل كديروا فيا انا؟ وولادك ما كيشوفوش. ولادك انا بالنسبة لي انا ولادك ايتام، ايتام، ولادي ايتام اللي كتاجروا بهاد الاولاد هما ايتام. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، بواحد بواحد فيكم. الله يخلصكم في هاد العواشر وهاد النهار العظيم. الله يجعل ربي يبين فيكم البرهان. انا ما غاديش ندعي، ولكن ربي الحبيب خليته لكم، وغادي نتابعكم بواحد بواحد، لا يوسف الزروالي ولا ايمان باري ولا القنوات الاخرين ولا انت ابو البنات. وسمحوا لي بزاف، الله يجازيكم بخير.